خلاص، إذا أنت ما عندك ثقة بحكومة السودان، السيد السوداني تنازل عن رئاسة الوزراء للسيد المالكي، شنو تعليقك؟ يعني الحسنة الجميلة من السيد السوداني اتخذ هذا الإجراء. نكران ذات والأجل يعني مصلحة إذا العراق. أكو حسنة نقول ختامها مسك، بلكي أن يكون هذا الاستشعار بأن أزمة الوضع المقبل والأزمات اللي لحقت بينا بهذه الفترة ال3 سنوات. يعني يقول لك خليه يجي مثلا شخصية. هو قرار حقيقي لو تكتيك سياسي بيه؟ يعني حتى وان يكون تكتيك او قرار حقيقي، هو خطوه، هذه الخطوة بحد ذاتها هي خطوة يعني حقيقة يشكر عليها. يشكر عليها لانه يراعي مصلحة الوطن وحتى يخرجنا من هذا الانسداد السياسي. يعني يريد من هذا الباب. يعني من باب انه يقول يابا شوفوا واحد يخرجنا مما وقعنا به. المالكي قادر على ان يخرجنا من ازمات؟ صاحب قرار الرجل. اي، بس قادر على ان يعالج ازمات السيد السوداني؟ صعبة ولكن صعبة. بوجود الحكمة. الحكمة، تيار الحكمة تقصد؟ لا، حكمة السيد. حكمة السيد المالكي. خو ما يخالف، خلينا نضيف لها كلها. وتجمع عصبة الإطار ونهضة بدر الإطار، هيك خلينا نسميها، نقول يقدرون أن ينهضون. المالكي راح يمر بموافقة الإطار تتوقع؟ يعني اغلب القوى الاطار موافقه، ارى بعض الاصوات خارج الاطار اشارت الى بعض الامور، كان يكون عدم موافقة النجف الاشرف، عدم موافقة امتعاض الدول العربية، وهذا امر في حينه كانت السياسات تختلف. هذا الامر مو ما له واقع، في حين السياسات تختلف، في حين كان اكو تصدير للارهابيين داخل العراق.